بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبي؟ عساكم بخير وبأحسن حال يا رب. وعظم الله لنا ولكم الأجر والثواب بذكرى استشهاد أهل البيت عليهم السلام. واليوم توزيعاتنا هي الزردة، وراح نسوي الزردة بالتمن العنبر. كلش أحب التمن العنبر بالزردة، ينطيها طعم ونكهة كلش طيبة. هو عادي يصير بالتمن العادي، بس التمن العنبر ينطيها طعم كلش طيب. عندي كيلو من التمن العنبر، غسلته ونقعته لمدة 3 ساعات، وبعد ما مرت 3 ساعات مردته بدي لحد ما تكون التمناية مكسرة. بعدين خليته بهاي الجدرية وراح أضيف مي اللي يكفي التمن، وهسه راح أضيفه على النار وأنص الطباخ، أخليه على نار وسط، وكل شوية أقلب التمن حتى لا يلزم حكاكة. بنات، خليت مي قليل حتى من يستوي التمن نقدر نمرده وبعدين نخلي له المي اللي يكفي الحلاوة، يعني بالبداية ما خليت مي هواي. كيلو التمن سوالي 42 ماعون، الماعون السفري. وهنا بنات أني وأخلط بثواب أهل البيت ما نسيتكم بالدعاء، ويا رب يعطيكم مرادكم بحق الحسين الشهيد. وبعد ما التمن استوى راح أضيف المي بالتدريج وأهرس التمن. بنات، كلش حلوة الزردة بالتوزيعات، وما شاء الله تصير كمية خير من الله. وبعد ما استوى التمن، أما تهرسوه مثلي بالمهراسة اليدوية، أما تخلطونه بالمحضرة خلطة والثانية. وبعد ما هرستها أخلي بيها حبيبات من التمن، ما أهرسها هرسة يعني نقول طحن، أحب هيك تكون قوامها. وهسه راح أضيف المطيبات. بالبداية راح أضيف شوية من الهيل، طحنته طحن fresh. بنات، أنا الزردة أسويها بنكهة البرتقال ونكهة الليمون. أبرش القشر مال البرتقال ومال الليمون، ينطيها طعم ونكهة راح تدعولي. وهسه راح أضيف المي وأضيف الشكر. بنات، استعملت هاي الطاسة ترستها شكر، وضفت 3/4، وضفت طاسة مي، وراح أضيف صبغ اللوزينة ربع خاشوقة مال أكل، وأضيف ربع خاشوقة مال أكل من الدارسين. وأخلط المكونات، وهسه أضيفها فوق الزردة. انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، يا نفس بنفاسي وبروحي اشتريتك، يا نفس بنفاسي وبروحي اشتريتك، جنتي واحلامي يا حيدر لقيتك، جنتي واحلامي. علي الله الشاهد ما لحظة نسيتك، علي الله الشاهد. وهنا ضقتها فاهية، راح أضيف بعد شكر. نهج إيماني بوجداني يا حيدر، جيت أطوفك وأشوفك، نهج إيماني بوجداني يا حيدر، عمري أنت ملكتك. أنا هنا منصيتها مخليتها شمعة وما تركتها. أضيف المطيبات، قشور البرتقال وقشور الليمون، وراح أضيف نص ليمونة حتى تعطيها قوام كلش حلو. بنات، سوون هاي الطريقة راح تدعولي على الطعم، طعمها يجنن. وهنا إذا تردون تضيفون المكسرات ضيفوا. انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، يا نفس بنفاسي وبروحي اشتريتك، يا نفس بنفاسي وبروحي اشتريتك، جنتي واحلامي يا حيدر لقيتك، جنتي واحلامي. وأضيف دهن تقريبا خاشوقتين مال أكل مليانة، وإذا ما عندكم دهن ضيفوا قطعة من الزبد، راح تعطيها لمعة كلش حلوة. جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، عمري انت ملكته وابد ما اعوفك ما اعوفك يا حيدر. وبلشت تثخن الحلاوة شوية وراح أطفيها. شوفوا قوامها صار كلش حلو، وراح أصبها بهاي الماعين السفري. وهاي الماعين وبعد ما أصبها بذن الماعين أخلي على وجهها شوية من الدارسين وأخليها بمكان بارد حتى تبرد. وبنات من تبرد راح يصير قوامها بعد أحلى. انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، يا نفس بنفاسي وبروح اشتريتك، يا نفس بنفاسي وبروح اشتريتك، جنتي واحلامي يا حيدر لقيتك، جنتي واحلامي علي الله الشاهد ما لحظة نسيتك، علي الله الشاهد جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، عمري انت ملكته وابد ما اعوفك ما اعوفك يا حيدر. انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، انت عشق الغالي ومن زغري هويتك، يا نفس بنفاسي وبروح اشتريتك، يا نفس بنفاسي وبروح اشتريتك، جنتي واحلامي يا حيدر لقيتك، جنتي واحلامي علي الله الشاهد ما لحظة نسيتك، علي الله الشاهد جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، جيت اطوفك واشوفك نهج ايماني بوجداني يا حيدر، عمري انت ملكته وابد ما اعوفك ما اعوفك يا حيدر. وبعد ما كملت الزردة خل اشوفكم قوامها، وهذا قوامها بعد ما بردت. واللي هنا حبايب قلبي وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. مع السلامة، انتظروني باكر إن شاء الله.